مرحباً بكم في جزيرة موريشيوس، الجوهرة الخفية في المحيط الهندي. تتميز هذه الجزيرة بجمالها الطبيعي الخلاب وتاريخها الغني والمتنوع. من الشواطئ الرملية البيضاء إلى الجبال الخضراء والوديان العميقة، تقدم موريشيوس تجربة فريدة من نوعها لكل زائر. تعود أصول جزيرة موريشيوس إلى العصور القديمة عندما اكتشفها البحارة العرب في القرن العاشر وأطلقوا عليها اسم دين عروبي، والتي تعني الجزيرة المهجورة. في القرن السادس عشر وصل البرتغاليون إلى الجزيرة واستخدموها كمحطة توقف في طريقهم إلى الهند. في عام 1598 استولى الهولنديون على الجزيرة وأطلقوا عليها اسم موريشيوس تكريماً للأمير موريس من ناساو. خلال فترة حكمهم جلب الهولنديون النباتات والحيوانات الجديدة إلى الجزيرة، بما في ذلك قصب السكر الذي أصبح فيما بعد محصولاً رئيسياً. في عام 1715 استولى الفرنسيون على الجزيرة وأعادوا تسميتها إيل دو فرانس. تحت الحكم الفرنسي ازدهرت الزراعة والتجارة، وتم بناء العديد من البنية التحتية التي لا تزال قائمة حتى اليوم. في عام 1810 استولى البريطانيون على الجزيرة خلال الحروب النابليونية وأعادوا تسميتها موريشيوس مرة أخرى. الأماكن السياحية في موريشيوس: بوارت لويس، العاصمة النابضة بالحياة والتي تضم العديد من الأسواق والمطاعم والمتاحف. حديقة بامبلموس النباتية، واحدة من أقدم الحدائق النباتية في نصف الكرة الجنوبي. شاماري، منطقة مشهورة بتضاريسها الفريدة المعروفة باسم أرض السبعة ألوان. جزيرة إل أوكسير، جزيرة صغيرة مثالية للغوص والسباحة. تتميز موريشيوس بمأكولاتها المتنوعة التي تعكس تاريخها متعدد الثقافات. من الأطباق الشهية التي يجب تجربتها: كري السمك، طبق تقليدي مصنوع من السمك الطازج والتوابل المحلية. الروتي، خبز مسطح يقدم مع مجموعة متنوعة من الحشوات مثل الكري والخضروات. البرياني، طبق أرز متبل مع اللحم أو الدجاج والخضروات. تعد جزيرة موريشيوس وجهة سياحية مثالية تجمع بين الجمال الطبيعي والتاريخ الغني والثقافة المتنوعة. ندعوكم لاستكشاف هذه الجزيرة الرائعة والاستمتاع بكل ما تقدمه من تجارب فريدة. من فضلكم لا تنسوا الاشتراك في قناتنا ليصلكم المزيد من الفيديوهات الرائعة. شكرا جزيلا لدعمكم المستمر. Un salut spécial à ma chère Fatim Zehra et son mari, qui vivent sur cette magnifique île. Que votre quotidien soit aussi paisible que les paysages de ce paradis.